اليوم غادي نوريك الشيبس شافيه باش تعرف شراك تاكل وش راك تدخل في الجسم تاعك، وغادي نحرقوه. شوف الكيمي والشيمي، شوف الزيت والملح والبطاطا، هذا هو الشيبس. والشيبس دايرين لك فيه الخدعه، فيه الكيمي باش يخليه عنده النكهة وتبغي تاكل اكثر واكثر واكثر. خدعوا به الدماغ. كاينه واحد المادة اسمها E621، تقعد غير تاكل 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 parce que يعجبك. est-ce que انت كي تاكل الشيبس تحبس؟ بصح انت ما على بالكش ردود الفعل تاع هذاك الشيبس اللي راك تاكله. الشيبس غير طبيعي 100%. اذا تاكله مرة في الشهر OK، بصح اذا كل يوم تاكل الشيبس غادي يضرك ويزيد عندك ضغط الدم ويأثر لك على القلب ويقدمك الاكتئاب.